فيش كهرباء ده. وده الجبسون بورد والاضاءه، بس انا مش مولع الشقه الاضاءه كلها عشان الاضاءه تضرب في الفلاش بتاع الكاميرا اهو. دي الاوضه اللي جوه خالص اللي هي فيها الحمام الداخلي. ده عندك ده البيبان، الاوكر ركبت وكل حاجه تمام ماشي. ودي عندك ده ماشي اهو. هخش انور لك ده. ودي الاوضه التانيه اهو، الباب بتاعها اهو. وادي البتاع اهو. كده بعد الفينش النهائي. معلش بقى العيال بيصرخوا هنا عشان الصوت بس ماشي. وبعد كده نطلع للصالة. دي الصالة اهي، دي الصالة، ده الباب اهو. بس ده عندك الجبسون بورد اهو ماشي ماشي. انا هشغل لك الكهرباء كلها على قد ما اقدر ماشي. ادي عندك اهو، ده الجبسون بورد. ودي الاضاءة متولع مش كلها ماشي، حتى الليد مش، انا مش مولع. هولع لك الليد. ولع الزراير دي يا احمد، ولع الزراير دي يا عم علي. ولع يا عم، ولع كمان كله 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 كله. شوف اهو، انا ولعته لك كله، ولعته لك كله ماشي اهو. ده مكان النجف ها، اللي هو الزينه، ده نجف الزينه ماشي. ابش ادي بتاع اهو، بتاع اهي ماشي. انا عارف ان انت هتلاقي الفيديو مش احسن حاجه يعني، بس صرخت العيال حواليا والبتاع والجماعه عايزين يمشوا ماشي. ده المطبخ اهو، المطبخ اهو كامل خلاص كده تمام. فاضل بس المطبخ يتركب وكل حاجه تمام وخلص كله اهو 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 لغايه والسخان بتاعه ركب. ناقص بقى اللي هو الطقم بتاعه ماشي. وادي دي الاوضه دي اهي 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 اهي. جبسون بورد واللي ركب جواه تمام اهو ماشي. لا ده انا بصور له فيديو يا ماما ماشي. كل حاجه خلاص كده خلصت كلها الشقه اهي. ودي نظره عامه عليها كلها اهي نظره عامه عليها. ودي قلنا قاعده اهي. ودي ده الباب اهو تمام. وادي ده الطابلو الجديد.